أول حاجة مهمة لما احنا نكون عايشين مع راجل أو ست عمرها ما بتعترف إن هي غلطانة أو هو غلطان، ما أحسش إن أنا أبقى مش محتاجة لاعترافه بإنه عمل حاجة غلط. لما بنكون عايشين مع حد زي كده بيبقى إن أنا محتاجة إن هو يقول لي حاجة علشان خاطر أنا ما أحسش يا إما بذنب يا إما ما أحسش إن أنا شاكة في نفسي. يعني أول حاجة إن أنا أرسخ في نفسي وأبقى واثقة من نفسي وأبقى حاسة إن دي مشكلته هو، مش إن أنا محتاجة منه حاجة عشان أنا أثق في نفسي. تاني نقطة، بما إن أنا حاسة إنه أنا مش غلطانة، أنا ما أعملش اللي هو عايزه وما أطلبش منه حاجة، بس ده معناها إن إحنا هنعيش بطريقة حاسين فيها إن إحنا محرومين من احتياجاتنا. فهي دي المعضلة الحقيقية. يعني لو مثلا هو بيقول لي إيه، كنت بتكلمي في تليفون، لا ما بكلمش في تليفون، فبدل ما أكمل مجادلة ما أخشش في الحوار معاه. فإحنا محتاجين ما نخشش في الحوارات عشان الحوارات بتضعفنا. لو عنده برود إحساس، إهمال، وكمان مد إيد، أهم حاجة إنك أنت ما تحسيش إنك أنت اللي غلطانة، ما تحسيش إنك أنت مالكيش قيمة عشان هو بيعمل كده. لما أنت تبتدي تقوي تقدري تبتدي تقولي لأ لحاجات كتيرة، لكن مثلا تقدري تقولي لأ لمد الإيد، تقدري توقفيه، تقدري تعبري له بقوة إنك أنت ما تقبليش ده. لما هو يعيرك ما تحسيش إنك أنت متعارة، ده معناه إنك أنت لازم تشتغلي على نفسك وتقوي نفسك وتحسي بقيمتك. ده شغلك على نفسك أنت. يعني واحد بيهينك ودايما عنده حق وبيمد ايده عليكي وما بيعملكيش حاجه من اللي انت عايزاه وكمان عنده خمول، ممكن تساليه لو بنته اتجوزت واحد راجل كده وهي جت اشتكت له، هو كراجل هيرد على بنته ازاي؟